هلا هلا بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد، ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بنعمه ربك فحدث. شبابنا الحلوين، اخوتي الطيبين، اذا تذكرون بالفيديو السابق اللي هو شنو هو؟ قلنا نكسر بيضات مالت ام كريمة. خوش خوش، بس طلع العكس صحيح، ما نكسرين ولا نلعب بيهن. تعالوا وياي خلينا نشوف لكم المفاجاة صارت عندنا. شبابنا الحلوين، لا تنسون like like حلو مثلكم. خوش، يلا تعالوا خلينا نراويكم شنو صار اليوم، البارحة العفو. شوفوا ام كريمة مثل ما تلاحظون، اللهم صل على محمد وال محمد. قبل لا نراويكم شنو صار، حطونا like وصلوا على محمد وال محمد. تمام. خلينا نوخر ام كريمة شوية، من خستك من خستك من خستك. اللهم صل على محمد وال محمد. هذا واحد ما يثبت، وهذا الثاني. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بنعمة ربك فحدث. بعد اكو، بس قومي. وهذا الثالث مثل ما تلاحظون، اللهم زيد وبارك. شبابنا الحلوين، مثل ما تلاحظون ثلاث كتاكيت، ما شاء الله تبارك الرحمن. أما بنعمة ربك فحدث. هاي أم كريمة الحنينة مالتنا، تعبناك كلش واحنا اسفين. ان شاء الله نشوف بعد اكو انتاج، اكو بياضات. شو كم بيضة والله جواش؟ اثنين، اربعة، سبع بياضات. بقدر طلعنا بعد وحدة وياهن، وعندنا كتكوت مات راح لكم فدوة. خوش شبابنا، اللي يسأل شنو الوضع مالتنا، انا اقول لكم شنو الوضع كالاتي. هو احنا عزلناهن وحيدها، خليناها هنا وحيدها، ليش؟ حتى تحافظ لنا على الكتاكيت، لان اني قبل فترة كركتها. خوش، من كركناها طلع كتكوت واحد. والاهل، اي شباب، مثل ما قلنا لكم، الاهل مطلعيهن برا، جت البزونه ما اخذته طافره، فسوينا كالعادة كالاتي العفو، هنا عزلناها وحيدها. هاي الخانة هنخليها لمن؟ للزعيم وجعويله، مثل ما تلاحظون هاي قدامكم. وهاي الخانة سوينا لها، رجعنا الفرقة الضاربة مالتنا مثل ما تلاحظون. اما بنعمة ربك فحدث. طلع عندنا ثلاث ديوچه وثلاث دجاجات. شو نسوي احنا؟ نطلع من عندهم ديتشين، نبقي لنا ديتش. خوش خوش. وهنا مثل ما تلاحظون، اذا تذكرون بالفيديو السابق، عندنا انتاج بهن، يا ربي خير وبركة عليهن. عوفن، ما نريد نتعبهن. مثل ما تلاحظون الزعيم وربعه، ورجعنا الطيور للخانه مالتنا الطبيعية. تمام، ورجع الدنيا.